ايه يا شباب اقسم بالله ملل فظيع، خلونا نعمل شيء نتسلى فيه. ايه والله عن جد. إيه طيب طيب ايه شو بدنا نعمل؟ طيب تعوا بالله احكي لكم قصة. لا كرمال الله كل شيء الا قصصك، ثلاث ارباع اصلا حكيك كذب والربع الباقي مشكوك بامره. اذا بتحبوا بحكي لكم اخبار حول العالم. لا يا الله ما بحب السياسة، please فوفو ما تحكي شيء. بتعرفوا شو انا برايي؟ خلينا هيك نقعد ونلبس ونتأنق ونتصور سيلفي. يا الله شو cute، I'm so excited. طيب انا عندي فكرة، شو رايكم يعني هيك نبلش يا شباب خلص انا عندي فكرة، خلينا نرقص. ايه okay بنرقص خلص يلا. اجرت البسكيليتا ويا اصحابي. اصمت، شو هالتفاهه والسطحيه اللي عم تحكي فيها يا لك من نكر. ايه انت خليك عامل حالك مثقف ومحنك وورا قناع هالثقافه في بلاوي بلاوي سودا. ما بعرف عن شو عم تحكي. لا لا يا زلمة خلص خلونا نعملنا هيك دق فيفا. لا يا زلمة شو فيفا ما فيفا، خلص خلص تعوا اغني لكم. مين فكر طولوا بالكم. خلص يا شباب انا عندي فكرة.